جبهته على الأرض هو في أقرب موضع إلى الله. كلا لا تطعه واسجد واقترب. أقرب ما يكون العبد إلى ربه وهو ساجد. ليلا، علماء اللغة يقولون أن السرى هو السير ليلا. لماذا قال ليلا بصيغة النكرة ولم يقل أسرى بعبده في الليل أو من الليل؟ لا، لو قال في الليل ربما يقول قائل أن الرحلة استغرقت الليل كله، لكن أسرى بعبده ليلا أي في جزء يسير من الليل. والله عز وجل بقدرته يقدر أن ينقل رسوله في لمح البصر، لكن الله عز وجل كما يقول أهل العلم يخاطب عقول البشر فيضع زمانا حتى يستطيع الإنسان أن يفكر، مع أن الله عز وجل لا تحطه الأزمنة ولا الأمكنة. أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام، والمسجد الحرام وقتها لم يكن مسجد، إنما كان البيت الحرام، إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله، ولم يكن باركنا من حوله، وكلمة حوله أبلغ في الشمول من كلمة من حوله، تدل على التبعيد منه، إنما قال باركنا حوله. لماذا يا رب؟ قال نريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وتذييل الآية تذييل عجيب جدا، إنه هو السميع البصير. قالوا لأن الله عز وجل يريد أن يسمع رسوله ويريه ما يريد. والعجيب أن اسم الله السميع ذكر في القرآن 46 مرة بصيغة التعريف السميع أو سميع، وكلمة البصير أيضا ذكرت في القرآن بنفس العدد، سواء البصير أو بصير. لذلك هذه الآية الكريمة في مطلع سورة الإسراء لخصت لنا رحلة الإسراء التي حدثت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إكراما له وإعلاء لشأنه وتسلية له وإدخالا للأنس على قلبه صلى الله عليه وسلم ليكمل مسيرة دعوته وحتى يوصل الدين إلى ما شاء الله. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. ادعوا الله يستجب لكم واستغفروه يغفر. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا رسول الله الصادق الوعد الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الغر الميامين، وارض اللهم عن كل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أما عن رحلة المعراج، والمعراج هو آلة العروج، استخدمت لأن المستخدم أحيانا في الشيء، الآلة المستخدمة للشيء تستخدم في الشيء نفسه. فالمعراج كالمصعد الآن، وذكر في القرآن بلفظ الجمع. كل ما وصل إليه علم الإنسان الآن سبقه إليه القرآن منذ 14 قرنا من الزمان. يقول ربنا عز وجل في سورة الزخرف: ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم أبوابا وسقفا ومعارج عليها يظهرون، يعني مصاعد
يركبها الناس فتصعد بهم إلى طوابق متعددة. هذا غير الدرج والسلم. فالمعراج وهو آلة الصعود استخدمت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. في رحلة الإسراء استخدم البراق. قالوا أن البراق من البرق وهو الضوء، فكأن قوة الضوء استخدمت مع رسول الله في هذه الرحلة، فكان السير بسرعة الضوء، لأن قطع هذه المسافات في جزء يسير من الليل لا يصلح معه إلا ذلك. هذا تقريب للأفهام. ففي رحلة المعراج وهو الصعود إلى أعلى هذه الأحوال لا بد وأن يهيئ لها الإنسان تهيئة خاصة، لأن كما نعلم الإنسان حينما يصعد إلى أعلى ينخفض الضغط. فقالوا أن الإنسان في الطائرة لولا أن الطائرة مغلقة لو فتح منها شيء لخرجت أمعاء الإنسان من أذنيه بشدة الضغط. وهذا أيضا تكلم عنه القرآن في سورة الأنعام. فمن يريد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام، ومن يريد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء. ولم يقل يصعد، كلما صعد إلى أعلى يختلف. فكيف برسول الله عليه الصلاة والسلام صعد به ليس إلى سماء الدنيا فقط، وإنما إلى السماوات العلى، فرأى إخوانه من الأنبياء، وكلما استفتح على سماء يسأل من، فيقال جبريل، فيقولون من معك؟ يقول محمد صلى الله عليه وسلم، فيقال أو من بعث؟ فيقول نعم، فيرحب به أجمل ترحيب، ويستقبل بأبهى استقبال عليه الصلاة والسلام، استقبالا يليق بقدره عليه الصلاة والسلام، حتى يصل إلى سدرة المنتهى. حينها يقول له جبريل تقدم، فلو تقدمت لاخترقت، ولو تقدمت لاحترقت. ويمن الله عليه ويفتح عليه بالمحامد والثناء على الله، ويسمع صرير الأقلام، ويعود محملا بالهدايا، فهو في ساحة الكرم، في ساحة الكريم، فيعطيه رب العالمين الصلاة أجمل هدية لتكون معراجا للمؤمن إلى الله، يقف فيها العبد بين يدي مولاه يناجي ربه، ولا يستطيع أحد أن يخرجه من تلك الدائرة النورانية. حسب نفسي عزا أنني عبد يحتفي بي بلا مواعيد ربي، هو في قدسه الأعز وأنا ألقى متى وأين أحب. لذلك معجزة الإسراء والمعراج معجزة بكل المقاييس، فاقت حدود الزمان والمكان، ليعلم المسلم في كل زمان ومكان أن رسول الله هو رسول الصدق والحق، وأن دينه هو دين الحق والصدق، وأننا على الحق، فتوكل على الله إنك على الحق المبين. وعلى المؤمن أن يجعل كل ذلك في دائرة الإيمان، فيقول آمنا، فلا يفكر في دينه، ولا يقول له أحد كيف وأين، فليس مع العين أين، وليس مع قدرة الله كيف، فسبحانه وتعالى قدرته فاقت كل القدر، وقوته فاقت كل القوى، لأنه سبحانه خالق القوى والقدر. هذا وصلوا وسلموا على إمام المرسلين وخاتم النبيين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، كما أمركم ربكم بقوله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله
اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم لا تدع لي ولهذا الجمع ذنبا الا غفرته ولا مريضا الا شفيته ولا دينا الا قضيته ولا سائلا الا اعطيته ولا مجاهدا في سبيلك الا نصرته ولا عدوا الا قصمته وخذلته يا رب العالمين. اللهم انزل علينا من بركات السماء واخرج لنا من خيرات الارض وبارك اللهم لنا في ارزاقنا وزروعنا وثمارنا وصحتنا وازواجنا وذرياتنا وجميع امورنا يا ذا الجلال والاكرام. اللهم انصر اخواننا المجاهدين في ارض الاقصى يا رب العالمين. اللهم ان اعداءهم طغوا وبغوا وانت يا رب على كل شيء قدير. اللهم انصرهم على اعدائهم، اللهم انصرهم على اعدائهم، اللهم انصرهم على اعدائهم، انك يا ربنا خير الناصرين. اللهم انا نسالك رضاك والجنه ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم جدد الايمان في قلوبنا، اللهم جدد الايمان في قلوبنا، اللهم جدد الايمان في قلوبنا. توفنا وانت راض عنا، عافنا واعف عنا، وعلى طاعتك اعنا، وعلى غيرك لا تكلنا طرفه عين وقل منا يا رب العالمين. اللهم ربنا احفظ اوطاننا واعز سلطاننا وايده بالحق وايد الحق به يا رب العالمين. اغفر اللهم للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات انك سميع قريب مجيب الدعاء يا رب العالمين. عباد الله ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا الى صلاتكم يرحمكم الله واقيموا الصلاه. الله أكبر الله أشهد